علم ایک نور ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في حصة ديوان الحماسة من فصل الجامعة الرضوية منزل الإسلام أونلاين. فيا أيها الطلبة الأعزاء، اجلسوا في هذه الحصة من عينها بكل ما لكم من الوعي والإصغاء، وتخضعوا للمحاضرة بإمعان النظر وحسن الصفاء، واجتهدوا في الحصول على العلم، فبذلك يزدهر مستقبل الحياة، وتراود لكم الآمال المتدفقة في قلوبكم، وتتيسر لكم الفرح والابتهاج إن شاء الله فيما بعد. فتشرفوا هذه الجمل بالقبول كما هو فيكم المأمول. أولا نقرأ العبارة فاستمعوا لها وانصتوا، ثم نوضح المفردات ونلقي عليكم معاني الأبيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال أبو الغول الطهفي: فدت نفسي وما ملكت يميني، فوارث صدقت فيهم ظنوني، فوارث لا يملون المنايا، إذا دارت رحل حرب الزبون. قال أبو الغول الطهفي. أبو الغول هو شاعر إسلامي، وأنتم قد عرفتم فيما قبل معنى إسلامي. الشاعر الإسلامي في اصطلاح الأدباء من أدرك الإسلام وإن لم يسلم. قال أبو الغول الطهفي يمدح بني مازن بن مالك بما منعوا حمى الوقبة. حمى الوقبة من بني بكر بن وائل وبني يربوع. حمى الوقبة هو ماء وموضع الماء والكلأ وعين، فلذلك قال أبو الغول يمدح بني مازن الذين هم منعوا حمى الوقبة وحافظوا على حمى الوقبة. الطهوي هو نسبة إلى الطهية كسمية، والطهية هي بنت عبد الشمس، فهذه هي النسبة إلى أم القبيلة. فهمتم؟ يقول: فدت نفسي وما ملكت يميني، فوارث صدقت فيهم ظنوني. فدت من فدا يفدي فداء، معناه واضح. فدت نفسي أي نفسي مفدية، وما ملكت يميني هذا معطوف على قوله نفسي. ما ملكت يمين أي الأموال. فوارث هذا منصوب على المفعولية لقوله فدت. صدقت فيهم ظنوني. صدقت هو مروي معروف صدقت، ومجهول صدقت. فيهم ظنوني. ظنون جمع الظن. الظن معنى واضح. فالمعنى: فدت نفسي وما ملكت يميني، فوارث أفدي نفسي وجميع ما أملكه الفوارث الذين لم يخب ظني فيهم، بل صدقت أو صدقت ظنوني، حيث جعلوه يقينا، حيث كنت أظنهم حماة كماة، فهذا قد صدق. فوارث لا يملون المنايا إذا دارت رحل حرب الزبون. فوارث هذا منصوب
وهو بدل من فوارس قبله أي فدت نفسي فوارسا. لا يملون من لا يمل من سمعه معناه ضجرا يقال بالأردية اکتا جانا. المنايا جمع المنية وهو الموت. إذا دارت رحل حرب الزبون دار يدور معناه جعل. رح معناه الطاحن. الحرب الزبون الحرب معناه واضح. الزبون معناه الدفوع أي الحرب الزبون الدفع هو مبالغة. الزبون هو المبالغة في الدفع والزبن. الزبن معناه الدفع. فالمعنى فوارس لا يملون المنايا أي فدت نفسي ومالي فوارس لا يخافون ولا يضجرون من مناياهم. إذا دارت عليهم رحى الحرب الشديدة التي تدفع الرجال من أجل شدتها أو تدفع الرجال بعد قتلهم إلى مواليهم كما تدفع الرحى الطحين بعد الطحن. فهمتم؟ والمراد بالمنايا أسباب المنايا. ففي هذا البيت شبه الحرب بالناقة الزبونة. الناقة الزبون هي الناقة تدفع حالبها برجلها. فها هنا شبه الحرب بالناقة الزبون ثم حذف المشبه به وأشار إليه ببعض لوازمه وهو الزبون. ففي قوله الحرب الزبون استعارة مكنية الأصلية. إذا دارت رحى الحرب أنتم تعلمون أيها الطلبة لا يكون للحرب الرحى ولكن ها هنا شبه الحرب بالرحى أيضا في الشدة أي كما أن الرحى والطاحن هو يدفع الدقيق بعد الطحن كذلك فهذا بالشدة. كذلك الحرب بعد شدتها هي تدفع الرجال. فهمتم؟ ففي هذا المعنى شبه الحرب بالرحى والطاحن ثم أضاف المشبه به إلى المشبه ففيه تشبيه بليغ. ثم أتى ما يناسب للرحى وهو دارت ففيه ترشيح فهو مناسب للمشبه به. فهمتم؟ يقال بالأردية میری جان میرا مال ان گھڑ سواروں پر قربان ہو جن کے سلسلے میں میرے گمانات اور میرے خیالات سچ ہو گئے. ان گھڑ سواروں پر میری جان و مال قربان ہو جو موتوں سے نہیں ڈرتے، موتوں سے اکتاتے نہیں ہیں. اذا دارت رحل حرب الزبون جب دھکے دینے والی سخت جنگ کی چکی چل رہی ہو تو ایسے وقت میں وہ موتوں سے نہیں ڈرتے. ولا يجزون من حسن بسيء ولا يجزون من غلظ بلين. لا يجزون من حسن بسيء جزاء يجزي معنى واضح. حسن الشيء الحسن الأمر الحسن هو ضد السيء. السيء
هو مخفف من السيء مشددا. ولا يجزون من غلظ بلين. غلظ هو ضد الرقة، لين معنى واضح، الرقة. المعنى إذا أحسن إليهم أحد فلا يجزونه من إحسانه بالإساءة، أي لا يسيئون إليه. وإذا عاملهم أحد بغلظ وشدة فلا يجازونه من غلظه باللين، أي لا يلينون له. يعني إنهم في غاية من الصبر والقدرة، حيث هم يجزون كلا بفعله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. فهمتم؟ ولا تبلى بسالتهم وإن هم صلوا بالحرب حينا بعد حين. لا تبلى من بلي يبلى كرضي، معناه رق وانسحق. بسالتهم شجاعتهم. وإن هم صلوا بالحرب، صلوا أي أدخلوا. وإن هم صلوا بالحرب هو مجهول أيضا. صلي يصلى معناه إذا دخل. حين بعد حين معناه لا تبلى بسالتهم وشجاعتهم وقوتهم ومراسهم لا تنسحق ولا ترق. وإنهم دخلوا الحرب مرة بعد مرة حين بعد حين، فبعد ذلك هم لا يضعفون ولا تنسحق بسالتهم وشجاعتهم، وهم في غاية من القوة والمراس، حيث لا يضعفون عن الحرب وإن تكررت عليهم زمانا بعد زمان. وإنما قال ذلك لأن الأمور الشدائد إذا تكررت على الرجل أضعفته، ولكن هؤلاء في غاية من البسالة، هم لا يضعفون بتكرر الحرب أيضا. فأتى الشاعر في البيت السابق لا يجزون من حسن بسيء. إنكم تعلمون أن الحسن هو مقابل السيء، وكذلك أن الغلظ هو مقابل اللين. ففي البيت مقابلتان. فهمتم؟ وحينما اجتمعت المقابلات أو مقابلتان في بيت واحد يقال في هذا البيت صنعت المقابلة، ففي البيت صنعت المقابلة. كذلك أتى لا يجزون ثم أتى لا يجزون، وهم من مادة، ولا يجزون ولا يجزون من مادة واحدة، ففيه جناس للاشتقاق أيضا. ولا تبلى بسالتهم. إنكم تعلمون أن البسالة لا تبلى ولا تنسحق. فهمتم؟ والبسالة والرق والانسحاق هو صفة للثوب. ففي هذا البيت إن الشاعر قد شبه البسالة والشجاعة بالثوب، ثم حذف المشبه به وأتى ببعض لوازمه وهي لا تبلى. ففي قوله لا تبلى بسالتهم استعارة مكنية طبيعية. فهمتم؟ هم منعوا حمى الوقب بضرب يؤلف بين أشتات المنون. منعوا حافظوا. حمى الوقب هو اسم للكلأ والماء. فهمتم؟ هو عين لبني ماس. بضرب يؤلف بين أشتات المنون هو نعت لقوله ضرب. فالمعنى إن بني ماس قد
حافظوا على حمى الوقبة بضرب شديد يجمع بين أشتات المنون. أي هم منعوا حمى الوقبة، أي هؤلاء لا غيرهم، أو هؤلاء حقا منعوا حمى الوقبة بضرب عن تصرف الأغيار، بضرب يؤلف ويجمع بين منايا قوم متفرق الأمكنة، أو أتتهم مناياهم في أمكنتهم لأتتهم متفرقة فاجتمعوا في موضع واحد فأتتهم المنايا مجتمعة. ويمكن أن يكون المعنى أن أسباب الموت مختلفة، وهذا الضرب بشدتها قد جمع بين الأسباب كلها، ويراد أنه ضرب لا ينفس المضروب ولا يمهله، لأنه جمع فرق الموت. فنكب عنهم درء الأعادي وداووا بالجنون من الجنون. نكب معناه صرف عنهم درء الأعادي. الدرء هو الدفع، الأعادي جمع العدو، جمع العدو الأعداء، فجمع منتهى الجموع له الأعادي. وداووا بالجنون، داوى يداوي مداوات، معناه المعالجة. داووا أي عالجوا بالجنون من الجنون. عليكم أن تعلموا في هذا البيت الدرء هو مصدر مضاف إلى الفاعل، والمداوات في قوله داووا، المداوات هي تتعدى بمن إلى المرض وبالباء إلى الدواء، ففي قوله داووا بالجنون من الجنون، تو ها هنا الجنون الأول بمعنى المعالج، الجنون المعالج، ومن الجنون ها هنا الجنون هو المرض. فهمتم؟ فالمعنى فنكب عنهم درء الأعادي أن ضربهم الشديد قد دفع هجمة الأعادي عنهم وحافظ عليهم. وداووا بالجنون من الجنون أي داووا الشر بالشر، كما يقال الحديد بالحديد يفلح. فهمتم؟ يقال بالأردية لوہا لوہے کو کاٹتا ہے، یا لوہا لوہے سے لوہا کٹتا ہے. ایسے ہی یہاں پر انہوں نے جنون کا علاج جنون سے کیا، پاگل پن کا علاج پاگل پن سے کیا. ولا يرعون أكناف الهوين إذا حلوا ولا أرض الهدون. لا يرعون من رعي يرعى، من رعي يرعى، سرح الدابة للرعي في المرتع، أي رتع الدابة. أكناف جمع الكنف، معناه الناحية. الهوين هو تصغير للهون. فهمتم؟ والمراد من الهون الأرض اللينة. إذا حلوا أي إذا نزلوا بأرض فهم لا ينزلون الأرض اللينة. ولا الأرض الهدون. الأرض الهدون، الهدون معناه الصلح والمسالمة، فأرض الهدون أرض الصلح والمسالمة. فالمعنى أنهم لا يرعون أكناف الهوين، أي حينما هم يسرحون دوابهم للرعي فهم لا يسرحونها في أطراف الأرض اللينة، بل هم يسرحونها في أكناف أرض شديدة. حينما هم نزلوا فهم لا ينزلون في أرض لينة
بل فی ارض شدیدہ وهم لا ينزلون فی ارض المسالمة والصلح بل هم ينزلون فی ارض المحاربة لهذا لما انهم احب الیہم الحرب من المسالمة فالواضح منهم انهم من عزهم وجرأتهم وبسالتهم وقوتهم ومراسهم انهم لا يرعون النواحي التي اباحتها المسالمة ووطأتها المهادنة ولكن النواحي المتحامات والأكناف على هذا التأويل حقيقة. ويجوز أن يقال إن المحاربة أحب إليهم من المسالمة وإن الهوى ليست من شأنهم فتكون الأكناف مستعارة في هذا البيت. فهمتم؟ والشاعر يصفهم بالميل إلى الشر والحرص على القتال وهو ممدوح عند العرب. فهمتم؟ يقال بالأردية. ان کی وہ لوگ بھلائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے اور نہ ہی سختی کا بدلہ نرمی سے دیتے ہیں، بلکہ وہ فیصلہ کرتے ہیں، عدل کرتے ہیں. اگر کوئی ان کے ساتھ برا کرتا ہے تو وہ بھی برا کرتے ہیں، اور کوئی اچھا کرتا ہے تو وہ بھی اچھا کرتے ہیں. خیر کا بدلہ خیر سے دیتے ہیں اور شر کا بدلہ شر سے دیتے ہیں. ان کی بہادری بوسیدہ نہیں ہوتی ہے، اگرچہ وہ جنگ میں زمانے کے بار بار مسلسل لگاتار داخل ہوتے رہیں. ان کی بہادری تب بھی بوسیدہ نہیں ہوتی ہے، یعنی وہ کمزور نہیں پڑتے ہیں اور ہمت نہیں ہارتے. انہی لوگوں نے، ان کے علاوہ کسی اور نے نہیں، انہی لوگوں نے چشمے وقبہ کی حفاظت کی. ایسی کاری ضرب اور کاری پٹائی سے جس نے موتوں کے مختلف اسباب کو یکجا جمع کر دیا. تو اس موت نے ان لوگوں سے دشمنوں کے حملوں کو پھیر دیا. اس پٹائی نے ان سے دشمنوں کے حملوں کو پھیر دیا اور انہوں نے پاگل پن کا علاج پاگل پن سے کیا. اور یہ لوگ نرم و نازک اور مسالمت کی سرزمین کے اطراف میں اپنے جانوروں کو نہیں چراتے ہیں. اذا حلو، جب یہ کسی سرزمین میں قدم رنجا ہوتے ہیں، اترتے ہیں. ولا ارض الحدونی اور نہ ہی صلح و مسالمت کی سرزمین میں چراتے ہیں، بلکہ ان کو جنگ مسالمت سے زیادہ پسند ہے. اس لیے ہمیشہ ایسی جگہوں پر اترتے ہیں، ایسی جگہوں پر پڑاؤ ڈالتے ہیں جہاں پر غارت گری اور جنگ ہو. تو یہ چونکہ جنگ کے حریص ہیں، قتال کے حریص ہیں، اس لیے یہ ارض مسالمت اور امن و سکون، امن و شانتی کی سرزمین پر اپنے جانوروں کو نہیں چراتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، وإلی اللقاء.